التعاون للشاعر إبراهيم العزب. يقال كانت قرية معمورة بأهلها وبالغنى مغمورة، فنضب النبع ومات الزرع، وغلب الحزن وسال الدمع. فقالت الشيوخ للشبان: الأمر سهل وهو في الإمكان، نقيم سدا فيه نحفظ المطر، ومنه نروي زرعنا على قدر. فاستحسنوا مقالهم جميعا، ونهضوا لشغلهم سريعا، فأينعت حقولهم بالكد، وغرد الشلال فوق السد. فأينعت حقولهم بالكد، وغرد الشلال فوق السد.